عندنا هذه التكشيطه بالثوب ديال الصاري، مخدومة بزواق المعلم، بالتعصاب، ومخدومه بالضفرات بالماكينه. الثوب التحتاني راه داير الثوب ديال الكريب، والفوقاني راه الثوب ديال الصاري. بالنسبة للعبار ديالها عندنا في الكتاف 44، طول الكم 63، الصدر 32، الحوض 33، والطول متر و62. يعني الثمن ديالها كدير 1800 درهم. إن عجبتك هاد التكشيطه هادي راه كتواصلي معنا في الواتساب، الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. عاود العبار ديالها، الكتاف عندنا 44، طول الكم 63، الصدر 32، les hanches الحوض 33، طول مترو و62. الثمن ديالها كدير 1800 درهم، والارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الثوب ديالها راه الثوب ديال الصاري، يعني متقون، مخدوم مزيان، منجوز مزيان، ما كيتشنتف ما والو. والخدمة الخياطة راه درناها بالتعصاب، بالليد، والخياطه راه ديال الماكينة. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار.